الجورني اللي عملتها بوليتيكسوس حكينا على دي اسبي جيوتكنيك اللي هما مهمين سور لو بلان دو لا كونستركسيون دي بروجي. لا بروميير بروبليماتيك سو كون ابيل لي ارجيل مول معناتها الارض ولا التربه اللي هي يكون فيها تدني يسميوه تسمون قوي برشا اما على وقت طويل. والثاني على نقولوا احنا الطين ولا الارجيل بونفلونت اللي هي الطين اللي يقع فيه الانتفاخ ويقع فيها زاد التدني اون ميم طون اون فونكسيون دو لا بريزونس دو لو. فوالا نقولوا احنا المساج امبورتون اذا كان نحبوا نطوروا الطرق نتاعنا نتاع البناء لازمنا نقولوا احنا نكونوا متمكنين من الطرق تاع اللي تخول لنا باش نعرفوا خاصيه الارض والطرق اللي نحسبوا بها. وهذا هو اللي يخلي بيان سور لو ديفلوبمون سيانتيفيك يقع من لي بروبليماتيك بوزي سور لو تيران. انك من بروبليماتيك بوزي انت تولي اوبليجي باش تجيب جديد باش تلقى حل ناجع للمشكل نتاعك. Bon, la journée, ils étaient ravis de participer à cette journée scientifique, purement scientifique, sur l'avenir du métier, l'ingénierie et tout ce qui est spécialité dans le GESIP, dans les grands ouvrages, dans les grands projets. Entre autres, j'ai participé avec le projet du RFR, le réseau ferroviaire rapide, avec d'autres projets qui sont élaborés par le ministère de l'Équipement, ainsi que d'autres projets de, qui demandent une science ou une technique un peu poussée, telle que la précontrainte, telle que l'événage, telle que les déplacements des ouvrages. Donc c'était dans ce contexte-là, avec ce qu'on appelle le futur de cette profession, surtout avec l'intégration de tout ce qui est IT, donc le BIM, tout ce qui est virtuel, la gestion des projets et tout ça. Voilà, merci. كان اليوم جيت للايفينمون تاع اليوم فما بارتي حكاو فيها على الجيوتكنيك اللي هي تخص البروجي دو فان دو تيتو نتاعي نخدم في توسكي فونداسيون بروفوند مير دو سوتينمون لي كا باثولوجيك اللي تنجم تصير معناها في لي فونداسيون. دونك جيت باش نستفاد اليوم ونشوف معناتها دي بروفيسور ولي دكتورون وكل اللي نجموا يفيدوني في البروجي نتاعي. الحق الفورماسيون تاع جيني سيدي في البوليتكنيك تحفونا على الاخر عجبتني. يعني عملت 3 زون ليسونس في فاك معناها في زيت نابل وحبيت نكمل السيكل دانجينيوري نتاعي. فما لي بروف اللي جاوا اليوم لهنا جماعه اللي قريوا معناها في دي غراند ايكول في لونسيت في لينيت وكل دونك فادتني ياسر الفورماسيون هذيا. وديجا لي بروف الموجودين لهنا زاد لي فورماسيون نتاعهم ولي كور نتاعهم وكل تريز انتيريسونت و انريشيسونت. فوالا هذاك هو معناها كاو جينا باش نستفادوا الناس الكل.